انا دايما ما بحتاج حاجه، باخد اللي انا عايزه فقط، ما بحاولش اعمق نفسي قوي في حاجه مش بتاعتي عشان ما اتوهش نفسي. تمام، يعني انا مثلا انا مش راجل، مش ديزاينر، مش بتاع جرافيك. تمام، لا انا مثلا هعمل دعايه واعلان، ولا هصمم مثلا ويب ديزاين او صفحه ويب، او هصمم مثلا كروت شخصيه، انا مش بتاعتي. فانا مش محتاج ان انا اتعمق قوي في الفوتوشوب. تمام، اوكي، لا انا عايز منه فقط اللي يفيدني في المجال بتاعي، مجال الاعمار. انا راجل اركتكتشر او معماري، فانا عايز فقط ان انا اعرفه من الفوتوشوب اللي انا محتاجه فقط للمجال بتاعي، زي ما عملنا في الماكس بالظبط. احنا مش ناس بتوع دعايه واعلان ولا بتوع جرافيك. تمام، لا احنا بنخش الفوتوشوب بس، سوري الماكس، ناخد منه اللي احنا عايزينه فقط، زي ما احنا عملنا كده، جبنا المشروع من الكاد، ظبطناه على الماكس، رندرنا، خلاص خلصنا الشغل بتاعنا. لا انا بقى محتاج انيميشن، ولا محتاج مش عارف ايه، الا بقى لو انت بتعمل حاجه ادفانسد او حاجه اعلى، دي حاجه بتاعتك انت. تمام، المهم نرجع لشغلنا في جزئيه الفوتوشوب. تمام، انا مش فارق معايا الاصدار، عشان نكون صراحه مع بعض كده، واحنا اتكلمنا اتفقنا فيها قبل كده، انا مش فارق معايا الاصدار، سواء على الاصدار الجديد الاصدار القديم، مش محدش يقول لي طب انا محتاج فوتوشوب بكام، انا مش فارق معايا، خلاص انا مش فارق معايا، خلاص اوكي، اي اصدار عندك اشتغل عليه، ما عنديش مشكله خالص فيه باذن الله. تمام، طيب النهارده برضو عشان نبقى فاهمين، احنا محاضرتنا النهارده شقين اتنين، محاضرتنا النهارده شقين اتنين، في عندنا المشروع بتاع الباشمهندس ابو بكر، عندنا النهارده المحاضره بتاعتنا الشق الاولاني فيها باذن الله ان انا افرش بلان معماري زي الباشمهندس ابو بكر كده، اللي هو البلان اللي هو عامله، طبعا استعنت بالبلان بتاعه بحيث ان هو احنا اشتغلنا على شغله خلاص، وهو اللي بعت لنا البلان مفروش.